وقفت حائرا كثيرا وترددت في إعداد هذا الفيديو، ولكني في النهاية قررت أن أشارككم هذا الفيديو من باب الاطلاع والعلم بالشيء. زعيم كوريا الشمالية، تلك الشخصية العجيبة التي لا تحكم إلا بالإعدام. تعالوا نتعرف أكثر على هذا الرجل كيم يونغ أون وأغرب أحكامه بالإعدام وأعجب طرق الإعدام التي ابتكرها هذا المجنون. يتسلى رئيس كوريا الشمالية الشاب كيم يونغ أون البالغ من العمر 32 عاما بإعدام من يعكرون صفو مزاجه أو يتصرفون بسلوك يتسبب بإغضابه، فيما لا يبدو أنه يوجد في البلاد من يمكن أن يفلت من عقوبة الإعدام، خاصة بعد أن أعدم زوج عمته ووزير دفاعه وعددا من كبار المسؤولين في الدولة بوسائل مختلفة. وفي واحدة من أحدث حالات الإعدام الغريبة، فقد أمر رئيس كوريا الشمالية بإعدام وزير التعليم، وذلك بسبب أنه غفى أو غلبه النعاس خلال اجتماع رسمي، وذلك بحسب تقرير نشرته وسائل الإعلام في كوريا الجنوبية. ولم يكشف التقرير بشكل دقيق إذا كان الرئيس قد حضر هذا الاجتماع الذي غفى فيه الوزير أم لا. كما أمر الرئيس الكوري الشمالي بتسريح 2 من كبار المسؤولين في وزارة التعليم ومعاقبتهما بإعادتهما إلى مقاعد الدراسة مجددا، حيث سيعودان إلى التعليم مجددا دون أن تتضح الجريمة التي اقترفاها. وحسب وسائل الإعلام في كوريا الجنوبية، فقد أمر الرئيس الكوري الشمالي كيم يونغ أون بإعدام أحد المسؤولين بعد أن تقدم بمشروع للرئيس اعتبره كيم يونغ تحديا له، فأمر بإعدامه على الفور. وتشهد كوريا الشمالية أغرب حالات الإعدام في العالم، حيث تم تنفيذ العديد من الإعدامات بطرق غريبة، كان أغربها إعدام وزير الدفاع هيون يونغ تشول بواسطة صاروخ مضاد للطائرات أدى إلى تفتيت جسمه وليس قتله فقط. أما الذنب الذي عوقب بسببه بالإعدام فهو نومه خلال عرض عسكري حضره الرئيس، حسب ما أوردت وكالة يونهاب الكورية الجنوبية. ومن بين حالات الإعدام الغريبة الأخرى ما واجهه وزير الأمن العام، حيث تم إعدامه بقاذف لهب، وذلك بسبب الصلة القوية التي كان يتمتع بها مع الزعيم الراحل جان سونغ تيك. وأعلن في بيونغ يانغ عن حل وزارة الأمن العام بعد تنفيذ حكم الإعدام بحق الوزير، وسط شائعات تتحدث عن نية الرئيس كيم يونغ التخلص من كافة القياديين الذين كانوا في دائرة المقربين من عمه الراحل الذي أمر بإعدامه، والذين يبلغ عددهم حوالي 200 شخص. وقالت صحيفة نيويورك تايمز أن كيم يونغ رئيس كوريا الشمالية يعمل منذ توليه السلطة عام 2011 على إعادة بناء النخبة في الحزب الحاكم والجيش معا، من أجل تركيز السلطة في يديه وحده، ومن أجل الحفاظ على السلطة المتمركزة في أيدي عائلته منذ 7 عقود. كما أصدر الرئيس كيم يونغ في وقت سابق قراراً بإعدام رئيس المهندسين وون تشون الذي شارك في بناء مطار جديد في منطقة بيونغ يانغ، وذلك لأن التصميم لم يعجبه. وقالت وكالة الأنباء المركزية الكورية أن الزعيم الكوري الشمالي وزوجته قاما بجولة في المحطة الدولية المكونة من طابقين في مطار بيونغ يانغ، ولم يعجب الزعيم الكوري كيم يونغ بالتصميم، فأصدر أمرا بالإعدام بحق رئيس المهندسين، حيث أن العيوب ظهرت في المرحلة الأخيرة من بناء المبنى رقم 2. والآن مع أغرب طرق الإعدام في كوريا الشمالية: إعدام بمدفع طائرات. إعدام وزير الدفاع بمدفع طائرات كانت أحدث صيحات الزعيم الكوري الشمالي عندما قرر أن يكون تنفيذ الحكم في ساحة عامة عبر ضربه بنيران مدفع مضاد للطائرات، حيث كشفت تقارير إعلامية من كوريا الجنوبية نقلا عن مصادر استخباراتية قولها إن وزير الدفاع للجمهورية الشعبية الكورية الشمالية هيون يونغ تشول أعدم في 30 من إبريل 2016 بنيران مدفع مضاد للطائرات في ساحة عامة، وذلك بحضور عدد من أفراد عائلته، وذلك لغفوته لبضع ثوان أثناء عرض عسكري كان يحضره الزعيم الكوري. وجبة للكلاب الجائعة. أصدر الرئيس الكوري الشمالي أمرا بإعدام زوج عمته، وهو أحد المسؤولين في الدولة بتهمة الفساد والخيانة العظمى،
ونفذ أمر الإعدام عبر تقديمه كوجبة شهية في قفص حديدي ل120 كلب صيد تم حرمانها من الطعام لمدة 5 أيام ليلتهموه كاملا على مدار 5 ساعات حسب أوامر الرئيس الكوري. لم يستثن الزعيم الكوري أفراد عائلته من هذه الدراما التي تمثل أغرب حالات الإعدام في العالم، حيث أصدر أمرا بإعدام عمته بتهمة الخيانة. وأفادت شبكة CNN الإخبارية الأمريكية بأن أمر الإعدام صدر لكثرة شكواها من إعدام زوجها، وتم تنفيذ الحكم بإجبارها على شرب زجاجة من السم الخام. حرق بكرات اللهب. أصدر كيم يونغ رئيس كوريا الشمالية قراراً بحرق وزير الأمن العام أو سونغ هون عبر ضربه بكرات اللهب، وذلك بسبب الصلة القوية التي كان يتمتع بها مع عمه الزعيم جانغ سونغ تيك، والذي تم إعدامه أيضاً في ديسمبر 2015 بتهمة الفساد ورعاية أنشطة مناهضة للثورة. وذكرت صحيفة ديلي ميل البريطانية أن أو هون هو الأخير ضمن 11 شخصية مهمة في الحزب الحاكم تم إعدامهم جميعا في ذلك العام. ويتعين علينا ألا نكون صورة ذهنية عن الزعيم الكوري بأنه ليس له قلب، فهو إنسان يمكنه أن يمتلك المشاعر والأحاسيس ويتبادل الحب مع الفتيات، وهو ما جعله يرتبط بمغنية تدعى هيون سونغ. ولا بد من إكمال الدراما المجنونة لهذا الزعيم، فقد أمر الزعيم الكوري باعتقالها مع 17 شخصا بتهمة تصوير أفلام إباحية، وأصدر كيم يونغ قراراً بإعدامهم رمياً بالرصاص. ومن الحب ما قتل. شكراً لحسن المتابعة. اشترك الآن لتحصل على إشعارات بجديد الفيديوهات. أبدي إعجابك بالفيديو فضلاً لا أمراً. شارك الفيديو لنشر المعرفة. شاركنا رأيك لنقدم ما ينال رضاكم.